طلبة وطلبات الثانوية العامة في فيديو جديد. إن شاء الله هنتكلم النهاردة عن أسئلة الرسم البياني، وهنتكلم كمان عن العلاقات بين الكميات الفيزيائية. طبعا دول في الامتحان بتاعك بتاع آخر السنة بنسبة 150%، مش 100% بس، لا ده 150%. أكيد هيقابلك سؤال رسم بياني، أكيد هيقابلك سؤال العلاقات بين الكميات، وهل العلاقة ما بين مثلا وليكن ال V وال I هل هي علاقة طردية، علاقة عكسية، علاقة مثلا بدالة تربيعية، أو أيا كان أنواع العلاقات، ولا هي علاقة ثابتة مع الزمن ما بتتغيرش. كل ده إن شاء الله يعني هنشوفه ان شاء الله النهارده في الفيديو بتاعنا. ما تنساش لو انت عاجبك الفيديوهات دي، لو انت حابب ان احنا نكمل فيها، يعني شير المحتوى ده واعمل لايك واعمل كومنت بايه اكتر حاجه عجبتك وايه اكتر حاجه مستنيها الفتره اللي جايه. وطبعا ما تنساش السبسكرايب، هيفيدنا قوي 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 وهيخلينا نقدر ان احنا نكمل ان شاء الله معاكم. هنخش دلوقتي على مسائل الرسم البياني. ايه هي المهارات المطلوبه؟ زي ما اتعودنا بالظبط ان احنا لما بنيجي نحل مساله بنشوف ايه هي المهارات اللي انا عايزها علشان اعرف احل المساله دي. تعريفات الكميات الفيزيائيه دي طبيعي جدا علشان اقدر احول الكميه الفيزيائيه لرموز، دي اتكلمنا عنها كتير قوي مش هتكلم عنها تاني. تحويلات للوحدات الدوليه، ودي طبعا مهمه قوي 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 وهتقابلنا حاله النهارده بالشكل ده، لازم نحول للوحدات الدوليه. اكتب المعطيات بتاعتي في المسوده، وتاني زي ما بقول لك كده اخرج مني بالمسوده بس، انا مش عايز منك اكتر من كده. حفظ وكتابه القانون، طبعا مراجعات اساسيات رياضيه زي طرفين فساتين عشان اقدر اتحرك براحتي في القانون واقلبه. بعد كده ايه هو الاسلوب، الميل ده بيساوي ايه، وازاي اخلي يعني عندي ثقافه الاسلوب ده بيساوي ايه. ولازم ان انا اعرفها كويس قوي علشان اقدر بعد كده احل المساله تحديدا في الرسم البياني اللي هو بيطلب فيها دايما الميل. بعد كده هنخش على خطوات الحل. اول حاجه زي ما اتعودنا نحول الكلام النظري اللي في المساله لرموز، مثلا ال V مثلا شده التيار يبقى I، المقاومه تبقى R، المقاومه النوعيه رو E، الطول بتاعنا مساحه المقطع ايه، وهكذا. انا بتكلم طبعا من الباب الاول، احنا نبدا ان شاء الله حل بالباب الاول الفتره اللي جايه على طول. ان انا احول للوحدات الدوليه بتاعتنا، ان انا اشتغل بالمتر، اشتغل بالامبير، اشتغل بالاوم، اشتغل بالفولت. ما اشتغلش مثلا بالسنتي، لا لازم لو سنتي احول، لو ملي لازم احول، لو مايكرو لازم احول. فكل دي الوحدات الدوليه. كمان ان انا اكتب بعد كده المعطيات في المسوده، دي الخطوه الثالثه ودي برضو من اهم الخطوات. رابع حاجه اكتب قانون واحد بيجمع كل المعطيات اللي جوه المسوده. خمسه بكتب السلوب بيساوي ايه. يعني انا عندي مثلا على هذا المحور كده، عندي هنا الفي وعندي هنا الاي، يبقى الاسلوب هيساوي دلتا في على دلتا اي. وهنتعلم كويس قوي الخطوات دي ان شاء الله في المسائل اللي عندنا. فنكتب بالاول إيه اللي بيساوي الاسلوب. بعد ما كتبنا ايه اللي بيساوي الاسلوب، الخطوه اللي بعد كده هتبقى ان احنا نحول القانون اللي احنا جبناه فوق او اللي كتبناه من فوق ده علشان اخليه يساوي الاسلوب. يعني انا عندي قانون بيقول لي ان الفي تساوي اي على ار. طيب الاسلوب عباره عن دلتا في على دلتا اي. يبقى انا ايه الناتج اللي هيطلع لي لو انا قسمت الفي على الاي؟ هيطلع لي الار. بس كده، هو ده ما يساويه الاسلوب. فاذا الاسلوب هيساوي دلتا في على دلتا اي، اللي هي هتساوي الار او المقاومه في الاخر، وهو ده اللي بيبقى بيطلبه مني في المساله. بعد ما عملت الحركه دي اروح معوض في الاسلوب، اعوض عن الدلتا في، اعوض عن الدلتا اي، واجيب الاسلوب نفسه بكام. وبعد كده اعوض في القانون اللي حولناه اللي هو هنا هيبقى الار، فالار هتساوي الاسلوب اللي هي هتطلع بالرقم بتاعنا. هنحل مساله دلوقتي ان شاء الله ونشوف الكلام ده معناه ايه. اول مسائل معانا من كتاب الامتحان هو الشكل البياني المقابل يمثل العلاقة بين كمية الشحنة الكهربية. هو كاتب لي كمان الرموز ومسهل لي المسألة Q. المرة عبر مقطع من موصل في دائرة تيار مستمر، والزمن T برضه هو كاتب لي تكون شدة التيار المستمر اللي هي I بتساوي ايه. اول حاجة انا هنا متأكد ان الوحدة بالثانية فهي مش محتاجة تحويل، وهنا الوحدة بالكولوم، ودول وحدات اساسية مش محتاجين اي تحويل خالص. فاذا انا مش هستخدم المرة دي التحويلات، لان انا مش يعني كل المسائل ايه ما فيهاش اي تحويل خالص. دلوقتي هكتب في المسوده بتاعتي ايه المعطيات اللي عندي. الكيو هتساوي ايه، التي هتساوي ايه، طبعا دي كلها من الرسم البياني هنلاقيها بعد كده، بس ايه هو طالب مني الاي. انا كتبت كده الرموز اللي عندي في المساله، فاذا انا عارف ان في قانون بيقول لي ان الاي بتساوي كيو على تي. دي الخطوه الرابعه، ان انا اكتب قانون بيجمع كل المعطيات اللي في المسوده. كتبت القانون بتاعي، وبعد كده هكتب السلوب او الميل، وهكتب السلوب ده بيساوي ايه. الاسلوب لو طلعنا لفوق هنا بيساوي المحور ده او الصادات على محور السينات، ولكن خلي بالك من رمز دلتا. لو انت نسيت تكتب دلتا دي ممكن ينقصك لو انت بنتكلم على مسألة نظري، فانت اكتب دلتا وبعد كده حط اللي بيساويه اللي هو هذا المحور اللي هو محور الصادات اللي هو كيو على دلتا تي. حلو قوي. قبل ما اعوض واكتب الارقام اللي انا عايزها اللي عندي هنا اللي هي مثلا التي، واخد نقطة هنا واخد نقطة هنا، قبل ما اخد النقط واعوض هخلي هذا القانون بيساوي الميل. طب ما الميل هنا عندي كيو على تي والقانون عندي كيو على تي، يبقى اذا السلوب بيساوي اي.
بعد ما اجيب السلوب بالدلتا كيو على دلتا تي، السلوب ده على طول هيساوي الاي. دي انا كده شقلبت القانون او اخدت من القانون ما يساويه الميل في المساله دي. بعد كده هبدا اعوض. هشوف في الاول النقط اللي عندي اهو. انا عندي هنا النقطه هي على 30 مثلا وليكن، يبقى النقطه دي في المحور هنا 30. كانت لما كيو كانت ب 30 كانت الزمن 3 ثواني. وناخد برضو مثلا النقطه دي حلوه، لما كانت الكيو او كميه الشحنه الكهربائيه ب 20 كان الزمن ثانيتين. وانزل تحت اروح طارح ال 30 من ال 20 اهو. نكتب كده هنا سلوب زي ما قلنا فوق بيساوي دلتا كيو على دلتا تي، فانا هشد شرطه كسر واكتب 30 ناقص 20، الكبير ناقص الصغير من فوق، واكتب تحت واكتب تاني 3 ناقص 2، هتطلع ب10. ده الميل او ده السلوب. واحنا قلنا ان السلوب بيساوي الاي، فاذا الاي هتساوي 10 امبير. نطلع كده فوق، الاجابه ب. بس كده. يبقى ببساطه شديده جدا انا ايه اللي عملته في المساله دي؟ اول حاجه عملتها حولت الرموز. هو هنا كان محولني مساعدني، شفت كتبت الرموز بتاعتي بالكميات الفيزيائيه يعني. وبعد كده دخلت هنا شفت ان مش محتاجين تحويل وحدات. دخلت بعد كده على المسوده كتبت الرموز اللي عندي. جبت قانون واحد بيجمع لي الثلاث رموز دول او المعطيات اللي قدامي اللي هو الاي بتساوي كيو على تي. جبت ما يساويه السلوب، وما نسيتش ان انا اكتب دلتا دلتا دلتا. بكرر تاني، شفت هنا بتساوي كيو على تي اللي هو الصادات على السينات اهو، دلتا كيو على دلتا تي. بعد كده رحت كاتب ان الاسلوب هيساوي من القانون بتاعي كيو على تي هي بتساوي الاي اللي هي شده التيار. بعد كده رحت معوض بالطريقه بتاعتنا اللي احنا حددنا النقطه دي اهي والنقطه دي. رحت هنا لقيتها 30 ونزلت هنا لقيتها 3، رحت هنا لقيتها 20 ونزلت هنا لقيتها 2. يبقى 30 ناقص 20 الكبير ناقص الصغير من فوق، وتحت برضو 3 ناقص 2 الكبير ناقص الصغير، طلعت لي ب 10. والسلوب بيساوي الكميه الفيزيائيه اللي احنا اتفقنا عليها اللي هي الاي، فاذا الاي هي اللي تساوي 10 امبير. وهو ده كان السؤال اساسا، والاجابه بتاعتنا كده صح. مثال تاني، الشكل البياني المقابل يمثل العلاقه بين مقاومه السلك ار. هو برضو مساعدني وكاتب لي الكميه الفيزيائيه ار، وهو اتاكدنا ان هي بالاوم فمش محتاج ان انا احول. وطوله ال، ومكتوبه هنا برضو بالمتر مش محتاج ان انا احول. اذا علمت ان مساحه المقطع اللي هي A تساوي 1/10 سنتيمتر مربع، دي انا محتاج احولها لان الوحده الاساسيه بتاعتي هي المتر المربع، فانا محتاج احول السنتي. فنكمل. هو بيقول لي احسب المقاومه النوعيه اللي هي الرو اي للمساله دي. هو عايز مني الرو اي. فننزل كده تحت بعد ما كتبنا المعطيات وكتبنا الرموز وحولنا، هنعمل المسوده بتاعتنا اهو. نعمل مسوده طويله كده حلو كويس. بعد ما عملنا المسوده هنبدا نكتب المعطيات. هنيجي كده هنا هنكتب ان هو مديني الار، مديني ال او طول السلك، مديني مساحه مقطع السلك، ولكن دي انا محتاج احولها. فانا هكتب 1/10 اللي هو مديهاني من سنتيمتر مربع لمتر مربع، بضرب فيه 10 أس سالب 4 متر مربع. ثانية نكتبها بخط أحسن شوية أهو. 1/10 في 10 أس سالب 4 عشان تبقى متر مربع. وهو عايز مني الرؤي. طيب حلو، إيه القانون الواحد اللي يجمع كل المعطيات اللي موجودة عندي في المسودة؟ القانون بتاعنا بتاع المقاومة اللي هو عارفينه وحافظينه كلنا صم، اللي هو الار بتساوي رو اي في ال على ايه. بعد كده بعد ما كتبنا القانون اللي بيجمع لي المعطيات بكتب السلوب. السلوب هنا عندي هيساوي، ونشد شرطة كسر ونكتب دلتا ودلتا ما تنساش. هنا دي مساحة المقطع ايه. هنطلع فوق هنروح جايبين اللي هو اللي فوق هنا اللي في محور الصادات ار، دلتا ار على دلتا ال. فننزل تحت كده نكتب دلتا ار على دلتا ال. الخطوة اللي بعد كده أنا عايز أحول القانون ده لأن ناحية فيهم تبقى R على L زي بالظبط السلوب. فنكتب تاني القانون كده هنا بشكل نظيف، R بتساوي رو E في L على A. طب أنا عايز أحوله إلى دلتا، عايز أحول القانون ده إلى دلتا R على دلتا L، أو من الآخر إن يبقى الR على ال L. طيب أنا ممكن أودي ال L الناحية التانية بالقسمة، فهيبقى عندي القانون بالتالي أو التعديل اللي أنا هعمله علشان يوازي السلوب R على L بتساوي رو E على A، وار على ال او الدلتا ار على دلتا ال هي اللي بتساوي السلوب. فاذا لما يطلع عندي السلوب هيطلع مثلا وليكن ب 15 او ايا كان، السلوب ساعتها هيساوي قيمه الرؤيه على الايه. تعالوا بعد كده نطلع السلوب. بنكتب كده عندك السلوب بتساوي الدلتا ار على دلتا تي، خلاص الدلتا ار سوري على دلتا ال خلاص عرفناها. نبدا ناخد النقط بتاعتنا. طلعنا فوق اهو، هناخد اول نقطه
وليكن النقطة هنا الار كانت ب15 لما كانت ال ب30 متر، وناخد مثلا النقطة دي اهي. حلوة قوي. النقطة دي هيبقى الار كانت ب10 اوم لما كان طول السلك ب20 متر. فنكتب الدلتا دي على دي 15 ناقص 10 اهو، 15 ناقص 10 على، نطلع فوق، 30 ناقص 20 اللي هي في الاخر هتطلع بتساوي نص. طيب احنا قايلين ان السلوب بيساوي الرو اي على ايه، يبقى ببساطة شديدة جدا في هذه المسألة ان الرو اي على الاي بتساوي نص. طب انا كان مديني مساحة المقطع فوق اهي اللي هي تساوي 1/10 في 10 أس سالب 4، يبقى اذا الرو اي اهو، نكبر هنا كده شوية، الرو اي بتساوي النص ده في مساحة المقطع اللي هو فيه 1/10 في 10 أس سالب 4، اللي هي هتطلع لي ببساطة شديدة جدا بتساوي 5 في 10 أس سالب 6. طبعا الرؤي بالأوم متر. هنطلع بعد كده فوق نشوف الخمسة في 10 أس سالب 6 دي موجودة في الاختيارات. موجودة في الاختيارات اهي، الاختيار ب، والاختيار ب ده صح. طب المسألة هنا ما خلصتش، هو بيقول لي عايز مقاومة السلك اللي طوله 25 متر. طيب هنا ليها كذا طريقة. أول طريقة وأسهلهم إن أنا أروح أعملها على الرسم، أشوف الأدي ال25 أهي متر موجودة عندي على الرسم البياني، أروح طالع بخط كده، قابلت أهو الخط اللي مرسوم، أروح رايح في النص في النص في النص، يبقى هو النقطة ما بين 15 ما بين 10 أوم و15 أوم، يعني هي النقطة 12 ونص أوم. فدي طريقة هتبقى فعلا الإجابة ج. أو طريقة تاني إن أنا أعوض بالمعطيات اللي عندي. أنا جبت الرؤي، عندي مساحة المقطع، هو مديني الطول. طب تعالى نكتبها بعد كده في القانون بتاعنا الطبيعي خالص اللي هو الار بتساوي رو اي في ال على ايه. طيب هو عايز الار، طيب الرو اي 5 في 10 أس سالب 6 اللي احنا طلعناها، في طول السلك هو مديني هو عايزه ب25 متر على مساحة المقطع اللي هي 1/10 في 10 أس سالب 4، هتطلع لي برضو لما نحسبها على الآلة الحاسبة ب 12.5 اوم. وهي دي الطريقتين اللي انا ممكن احل بيهم السؤال التاني من الرسم البياني، اما على طول على الرسم البياني، او لو هو مثلا جايب لي انا عايز طول مثلا سلك 50 متر، طب ما انت ما عندكش باقي الرسم البياني 50، فهتضطر تعملها بالطريقه اللي تحت. ودي كده ببساطه كانت الرسم البياني. تاني احنا عملنا ايه في الرسم البياني؟ مراجعه كده على السريع، كتبنا الرموز، الار ال مساحه المقطع، وتاكدنا ان كلهم بالوحدات الدوليه، لقينا مساحه المقطع محتاجه تحويل فحولناها على طول، ولقينا هنا ان ال بالمتر والار بالاوم كله تمام. هو عايز الرو اي، كتبنا بعد كده في المسوده بتاعتنا المعطيات ان هو مديني الار ومديني ال. الاي كتبناها اللي هو 1/10 في 10 سالب 4 متر مربع، كتبناها بالتحويل بتاعها. هو عايز الرو اي. كتبنا بعد كده قانون واحد بيجمع كل المعطيات اللي في المسوده اللي هو الار بتساوي الرو اي في ال على ايه، كلهم عندي. بعد كده رحت جايب السلوب، السلوب بيساوي ايه؟ قلنا المحور الصادات اللي هو الدلتا ار على دلتا ال، وما تنساش الدلتا، دلتا ار على دلتا ال. فبعد كده حولنا قانون الار بتساوي رو اي في ال على ايه الى الشكل ده اللي هو الار على ال. فلقينا ان احنا لما هنقسم على ال هيبقى ار على ال بتساوي رو اي على ايه بيساوي السلوب، يبقى لما يطلع السلوب هيساوي الرو اي على الايه. بعد كده اخدنا النقط بتاعتنا، واخدنا النقطه دي اللي هي 30، واخدناها بعد كده 15، وهنا كانت ال 20 متر خدناه قصاده 10 اوم، وطرحنا 15 ناقص 10 على 30 ناقص 20 طلعت لنا بنص. فهذا الاسلوب احنا مطلعين ان هو بيساوي الرؤية على الايه، فكتبنا الرؤية على الايه بيساوي نص. بعد كده رحنا قلنا الرؤية بتساوي النص في الايه اللي هي 1/10 في 10 اس سالب 4، طلعت لنا الرؤية ب5 في 10 اس سالب 6 اوم متر. وده اول سؤال حلناه صح. السؤال التاني بيقول لك هو عايز مقاومة السلك اللي طوله 25 متر. حظنا ان هو مكتوب هنا 25 متر موجودة في الرسم البياني ان هو مديهوني، فطلعت بعمود من هنا، وبعد كده رحت ماشي بخط من هنا كده او صف، لقينا ان هي عند 12.5 اوم، فاخترنا 12.5. طب حابين نثبتها، او لو اداني مثلا رقم بره الرسم البياني خالص كطول سلك، فاحنا عندنا الرؤي طلعناها ب5 في 10 اس سالب 6، عندنا مساحة المقطع 1/10 في 10 سالب 4، وعندنا الطول قال لي ان هو بيساوي 25 متر. فيبقى انا اقدر اجيب الار على طول تعويض مباشر، رؤي في ال على ايه 5 في 10 اس سالب 6 في 25 الطول على 1/10 في 10 اس سالب 4 هتساوي 12.5 اوم. وهي نفس اللي احنا اثبتناه فوق من الرسمه 12.5 اوم. وكده ادي مسائل الرسم البياني خلصت خالص. بعد ما خلصنا أسئلة الرسم البياني هنخش على أسئلة أو أمثلة العلاقات بين الكميات الفيزيائية وبعضها. يعني إيه علاقات بين الكميات الفيزيائية؟ يعني مثلا يجيب لي كده منحنى، على المحور ده يروح كاتب لي هنا V، على المحور ده يروح كاتب لي R،
ويقول لي ايه هي نوع العلاقه، ويروح راسم لي بقى علاقه كده مثلا، وعلاقه تاني يروح راسمها لي كده مايله شويه لفوق، بس هي يعني بادئه من محور، بادئه من النص اهو كده. واحده تاني يروح راسمها لي كده. واحده تالته يروح راسم لي العلاقه، يقول لي بص العلاقه هتبقى عامله كده، وعلاقه ثابته بعد كده او ايا كان الشكل، فيرسم لي كل دول ويقول لي انهي باراجراف من دول او انهي رسم من ده بياني بيعبر عن العلاقه بين الفي والار. ايه الخطوات اللي ممكن نعملها، ايه هي المعطيات اللي عندنا، او ايه هي المهارات اللي لازم نبقى عارفينها علشان نحل النوع ده من المسائل، اللي بالمناسبة بيتكرر كتير جدا جدا جدا، وارد قوي في اخر السنة تلاقي سؤال على النوع ده من المسائل. نيجي بقى للمهارات المطلوبة لحل المسألة. اول حاجة حفظ وكتابة القانون، ان الفي مثلا تساوي الاي في ار. تاني حاجة مراجعة اساسيات رياضية. تالت حاجة معرفة تمثيل العلاقات المختلفة، وهي دي اللي هنتكلم عنها شوية قبل ما نبدأ نحل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا دلوقتي مثلا عارف ان القانون بتاعي الفي تساوي الاي في الار، انا عارف ان الفي او الار المقاومه لو زادت مع مثلا وليكن ان البطاريه هقدر ان انا اغيرها او اقدر اغير فرق الجهد، ففرق الجهد هيزيد. تاني بلاش دي، مثلا علاقه الاي بالار، لو انا دلوقتي في دايره ثابته وخلاص الفي عندي ثابته بتاعه البطاريه، فكل ما انا زودت المقاومه كل ما التيار قل، صح كده؟ وكل ما انا قللت المقاومه كل ما التيار زاد. فهي دي العلاقات بين القوانين وبعضها، او العلاقات بين الرموز وبعضها. فهنا مثلا الفي هتزيد لو انا زودت المقاومه، باعتبار طبعا ان احنا بنغير المقاومات وبنغير الار، يعني باعتبار ثبوت التيار. علشان اقدر اثبت تيار مثلا وليكن 2.5 والفي مثلا عندي ب5، تمام، يبقى الار ب2. طب لو انا عايز اخلي الار ب3 واخلي التيار 2.5، لازم هزود الفي برضو. فاهمين الفكره؟ تاني مثال بارقام اسهل شويه. لو انا عندي دايره ما الفي تساوي الاي في الار، وعندي مقاومه، المقاومه دي مثلا كانت 5، خلينا نكتبها بالانجلش، كانت 5 اوم، والتيار كان 2، او انا عايز اخلي التيار 2 امبير ثابت، فاذا هجيب لهم بطاريه فرق الجهد بتاعها 10 فولت. منطقي، علشان الفي تساوي الاي ضرب الار. طيب لو انا عايز اثبت ال 2 امبير بس انا حطيت لك مقاومه 10 اوم، يعني ضعف المقاومه دي، هحتاج بطاريه الفرق الجهد بتاعها قد ايه، او قوتها الدافعه الكهربائيه بتاعتها قد ايه؟ 20 فولت. يبقى اذا ده الار زادت للضعف والفي كمان زادت للضعف، فهي دي ما تعرف باسم العلاقه الطرديه. الفي تتناسب طرديا مع الار عند ثبوت شده التيار. لازم نثبت شده التيار، تمام كده؟ والفي تتناسب طرديا مع الاي عند ثبوت المقاومه. ده ببساطه كده شرح يعني ايه علاقه طرديه. في بعد كده علاقه عكسيه، زي الار بتساوي الرو اي في ال على الاي. طب تعالى نحاول مثلا نقول ان الرو اي بتساوي 1 وطول السلك ب1. تمام، تعالى بقى نلعب في مساحه المقطع ونلعب في المقاومه. مساحه المقطع وليكن 10، يبقى المقاومه هتبقى ب1/10. طب انا خليت مساحه المقطع 100، زودت مساحة المقطع 10 أضعاف، هلاقي المقاومة بقيت 1/100. قللت المقاومة بنسبة 10 أضعاف. فدي علاقة عكسية، كل ما يزيد مساحة المقطع كل ما يقل المقاومة. يبقى إذن بتتكتب كده الآر تتناسب عكسيا مع مساحة المقطع. فتعالى كده نكتب على السريع بنتمثلهم ازاي على الرسم البياني. خلينا في العلاقه الفي تساوي الاي في الار. لو انا رحت عملت لك كده شكل اهو رسم بياني، ورحت حاطط لك من فوق الفي، ورحت حاطط لك من هنا الار، ورحت قايل لك هنا 1 2 3، وهنا مثلا وليكن اهو 1 2 3. لو انا عايز ارسم منحنى لما تبقى الار بواحد الفي هتبقى بواحد، صح كده؟ لو احنا عايزين نثبت شده التيار. طب لو المقاومه زادت للضعف الفي كمان هتزيد للضعف هتبقى 2. طب لو المقاومه بقت 3 اوم برضه محتاج بطاريه تكون 3 فولت. فاذا المنحنى هيبقى بالشكل ده، خط مستقيم بيمر بنقطه الصفر. وده المنحنى الطردي او العلاقه الطرديه، ايا كان بقى الشكل بتاعه، طالع كده طالع كده طالع كده، ولكن ده اسمها علاقه طرديه. وهو ده الشكل الاولاني معانا في العلاقات، الخط اللي طالع ده كده ومار بنقطه الصفر او نقطه الاصل بيسموها اهو. طيب ايه بقى شكل العلاقه العكسيه اللي احنا اتكلمنا عليها زي بالظبط الار والايه كده؟ ايه الشكل بتاعها؟ الشكل بتاعها تعالى نتخيل. طيب لو الار دي
أو مساحة المقطع كانت وليكن ب10، مساحة المقطع هتكون أقل ما يمكن، صح كده؟ هتكون مثلا هنا. طب لو الار مساحة المقطع بقيت وليكن ب10، فالار ممكن تبقى ب1. هل المقاومة ممكن تبقى ب0؟ لا. هل مساحة المقطع ممكن تبقى ب0؟ نظريا ينفع، عمليا ما ينفعش. فيبقى اذا هتلاقي المحور شكله عامل كده. ادي مثلا لما كانت 10 كانت هنا ب1، وهنا لما كانت مساحة المقطع كانت المقاومة ب1، فهتلاقي الشكل اقرب للشكل ده اهو كده. دي معناها علاقة عكسية ما بين الطرف اللي فوق هنا اللي على محور الصادات اللي هو وليكن الار، ما بين الطرف اللي تحت اللي هو على محور السينات وليكن الايه. دي نوع تاني من العلاقة. يبقى احنا كده عرفنا العلاقة الطردية بنمثلها ازاي، العلاقة العكسية بنمثلها ازاي. في بعد كده حاجة تاني اسمها العلاقة الثابتة او الخط ده. ايه الخط ده؟ الخط ده باختصار بيقولك ان المحور بتاع الصادات ده ايا كان، مثلا ايه هو ايا كان قيمة اللي على محور السينات، مثلا وليكن ب1 ب2 ب3، محور الصادات ثابت على نفس القيمة. زي بالظبط الرؤي. الرؤي هي تتغير فقط بتغيير نوع الفلز او نوع الموصل، بتتغير تاني ممكن بدرجة الحرارة، سوري ما بتتغيرش درجة الحرارة، بتتغير بس بنوع الموصل. تمام. فاذا الرؤي لو انا غيرت طول الموصل، خليته 1 خليته 2 خليته 100، الرؤي ثابتة لا تتغير خالص. فده نوع ثالث من انواع العلاقات وهو الثابت. يبقى تاني احنا راجعنا كده، هنا دي علاقة طردية، علاقة هنا عكسية، ودي علاقة ثابتة. دول اشهر العلاقات اللي هنلاقيهم دلوقتي في الباب الاول. فخلينا نشوف الاسئله والامثله اللي عليهم علشان نعرف احنا هنجاوب صح ولا لا. طريقه الحل: اكتب قانون واحد يجمع طرفي العلاقه زي ما قلنا الفي تساوي الاي في الار. ايجاد نوع العلاقه، هل هي طرديه او عكسيه او ثابته ولا لا تتغير، وفهمنا الطرديه وفهمنا العكسيه وفهمنا يعني ثابته لا تتغير. وبعد كده اختار الاجابه اللي بتمثل العلاقه بين الكميتين. انا عارف ان الطردي مثلا شكله كده، انا عارف ان العكسيه شكلها كده، انا عارف ان الثابته شكلها كده، ففاضل بس ان انا اختار نوع العلاقه. تعالى طيب ننزل تحت ونشوف ايه هي السؤال اللي عندنا دلوقتي اهو. اي من الاشكال البيانيه مثلا علاقه بين فرق الجهد V بين طرفي موصل وبه تيار مستمر والزمن T. ادي V بتساوي الاي في الار. طيب انا لو عندي دلوقتي بدايره كهربيه اهو، بطاريه، وادي المقاومه اللي عندي، وادي هنا بيمر تيار، هل من المنطقي ان انا بعد مثلا ثانيتين بعد 3 فرق الجهد بتاع البطارية بيختلف او فرق الجهد بتاع الدايرة بيختلف؟ لا. هل من المنطقي ان شدة التيار بتختلف؟ لا. هل من المنطقي ان الار بيختلف؟ لا. يبقى اذا فرق الجهد لا يتأثر بالزمن، يبقى هي علاقة ثابتة وهتبقى العلاقة الف، هي العلاقة الصح. نكمل ناخد مثال تاني. أي من الأشكال البيانية التالية يمثل العلاقة بين الشغل المبذول اللي هو الدبليو لنقل شحنة كهربائية بين نقطتين فرق الجهد الكهربائي بينهما ثابت، كمية شحنة كهربائية كيو. أنا عندي قانون دبليو بتساوي كيو في. كل ما زادت كيو بالطبيعة تلقائي هتزيد في. طب كل لما قلت كيو تلقائي هتقل دبليو، سوري. فإذا الدبليو تتناسب طرديا مع الكيو، واحنا قلنا العلاقة الطردية تمثيلها على الرسم البياني بالشكل ده. فنطلع فوق نشوف اهو الشكل ج هو الشكل اللي احنا عايزينه، هو ده الاختيار الصح. يبقى اذا احنا اتكلمنا في الفيديو ده عن حاجتين: اسئله الرسم البياني، اتكلمنا عن اسئله العلاقات بين الكميات الفيزيائيه. السؤالين دول هتلاقيهم بنسبه 150% عندك في الامتحان بتاعك. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشيره مع اصحابك. كنت معاك دكتور فادي. ان شاء الله هيبقى فاضل لنا الوحدات المكافاه، بس ازاي هنقدر ان احنا نعملها، ازاي هنقدر ان احنا نحل السؤال دوت، برضو فيديو هيكون خفيف خالص وقته قليل هنخلصه ان شاء الله، وبعد كده هنقدر ان احنا نخش على طول ونبدا حل في كتاب الامتحان او في اي كتاب تاني انتوا عايزين نحل منه، اي مصدر تاني، اي اسئله انتوا مش عارفينها ان شاء الله نحلها سوا وهتتعود على الحل. خليك معايا دايما في فيديوهاتي ماسك ورقه وقلم وآلتك الحاسبه، حل معايا الاسئله، وقف الفيديو وحل السؤال، وبعد كده اشوف لو انت حليته غلط طريقتي هتمشي معاك ولا لا، وان شاء الله بعد كده احنا نقدر ان احنا نوصل لنتيجة مرضية في اخر السنة. شكرا ليكم واشوفكم فيديو جديد.